السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناة أسماء إيديت. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم معجون الفلفل الأحمر اللي أنا كنعتبره شخصيا هو حيلة من حيل المطبخية اللي ممكن تعتمد عليه أي سيدة باش تلذذ وتعطي مذاق رائع للأطباق ديالها. فاليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم كيفاش نحضروا معجون الفلفل. خليكم مع لا فيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا طريقه التحضير. كيف كتلاحظوا معايا عندي هنايا واحد الكميه ديال الفلفل الاحمر، من الاحسن نختاروا يكون اللون ديالو احمر داكن. كيف كتشوفوا معايا انا هنا عندي كيلو ونصف ديال الفلفل من بعد ما غسلته مزيان، ودابا غادي نقيه معاكم بهذه الطريقه هذه. كنزول ليه الزريعه اللي كتكون لداخل، ودوك الخيوط البويض حتى هما كنحيدوهم. علاش؟ حيت الا خليتوهم كيعطيونا الحموضه في الفلفله ديالنا. انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش نقطعوها. كنقطعوها على شكل شرائح، كنحيد دوك الخيوط كنقطعوها على شكل شرائح بهذه الطريقه هذه كيف كتلاحظوا كيف كتشوفوا في الفيديو معايا، وكنعاودوا نقطعوها قطع صغيره. بالنسبه لهاد الفلفله لمن اننا كنستعملوها بزاف ديال الحوايج. هي الصراحه كتعطي الطبق ديالنا اللذه وكتخلي لنا الطبق خاطر. هاد الفلفله كنستعملها في رحبه الشونيه، مثلا الا ما بغيتوش نتوما ديروا الشونيه كديروا هاد الفلفله الحمراء. صراحه كتليق في شرموله، كتليق بزاف. ممكن ديروها في العدس، في اللوبيا، مثلا في الحوت، صوف الحريره ننصحكم ما كتجيش فيها زوينه نهائيا. فايتا جربناها وما جاتش زوينه، من الاحسن تيفيتيوها من الحريره، ما تستعملوهاش فيها. مي صوف الاطباق الاخرى كتستعمل في كل شيء، صوف الحريره. دونك انا غادي نبقى مستمره بهذه الطريقه هذه حتى غادي نكمل الكميه كامله اللي عندي، ومن بعد غادي نرجع معاكم باش نوريكم التتمه ديال التحضير ديال هذه الفلفله ديالنا. يلا خليكم مع لا فيديو. من بعد ما كملنا الكميه ديالنا كامله ديال الفلفله وقطعتها على هذا الشكل شرائح، دابا غادي ندوزو للمرحله المواليه اللي هي التفوار. هنا عندي الماء وغادي نوضع الفلفله ديالي في الكسكاس باش تفور لمده 10 دقائق تقريبا، ومن بعد غادي نغطيها بالسلوفان، نغطيوها بالسلوفان ونخليوها كتفور مزيان حتى كتفور، وغادي نرجع معكم باش نوريها لكم. يلا خليكم مع لا فيديو. هانتوما من بعد ما تفورات لينا الفلفله ولات لنا على هذا الشكل هذا، دابا غادي نوضعوها في خلاط كهربائي ولا في الميكسور، المهم اللي عندكم نتوما، وغادي نطحنوها على هذه الطريقه هذه حتى غادي نطحنوها مزيان. كيف كتشوفوا غادي نطحن الفلفله ديالي، غادي نبقى مستمره بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الكميه ديال الفلفله ديالي بالطحين، ومن بعد غادي نرجع معكم. بعد ما طحنا الفلفل ديالنا وكنحصلوا على هذه الطريقه هذه، دابا غادي نوضعوا الفلفل في هذا المول هذا حتى غادي نعمروا المول كامل بالفلفله، وغادي ندخلوها المجمد باش يجمد لينا تقريبا ليله كامله. ومن بعد غادي نوضعوها، غادي نحيدوا الفلفل من هذا المول وغادي نوضعوه في بلاستيك غذائي وندخلوه كذلك المجمد. كيبقى عندنا في المجمد وقت ما احتاجيناه كنجبدو منه وكنستعملوه في جميع الاطباق. راني ديجا كنت ذكرتهم لكم شنو هما الاطباق اللي كنستعملوا في هاد الفلفله ديالنا. الصراحه كتجي رائعه وكتعطي اللذه والمذاق في الاطباق ديالنا. انا غادي نبقى مستمره بهذه الطريقه حتى نكمل الكميه ديال الفلفله ديالي كامله، وغادي نرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال الفيديو ديالنا.
المهم من بعد ما جمدوا لينا في المجمد وحصلنا على هذا الشكل هذا كيف كتلاحظوا. دابا غادي نوضعوهم في البلاستيك الغذائي وكنخليوهم في المجمد، وفوق ما احتاجينا منهم كنجبدوهم وكنستعملوهم. المهم الغزالات ديالي، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى تخليو لي التعاليق ديالكم الزوينين وما تنسونيش بلايكاتكم. شكرا بزاف للدعم ديالكم اللي يخدمكم عليا، شكرا من كل وقيته كتعطيوها ليا. نقول لكم بسلامه حتى ان شاء الله الفيديو قادم الى كتب الله. ما كنسخاش بكم، ولكن ضروري من نهايه لا فيديو نتلاقاو ان شاء الله في ساعه الخير. تهلاو، بسلامه عليكم.